سلام تخططت مرب تي في لو ما عندي مدب إذن مثل زلنا كابزن كافتن حتر زبالة أغربنا لكم على الناس هنا مكتثال علال ورح مقابيت دك إزرا أخو عدلنيا تقادلاي مستك أي نتتصوت واي ودكو صلي ماي أبوي قبرهنا نيرو أدي ملاشو تزاريبام حانتو خاريا نيرا أنشوات عنكفت دموت صدفت زبل تصوت واي ناب نبريا نبرم انتاي نبرم بعل من نبرو ناب زبل كايرنا بعل بهتا أباتمر عثمان بري زمات ود كود إبراهيم سلطان ولد أب ولد مريم عواته ود فنقل صالح تطو أدي زينب ماما سورا زبهالو نبرو تابا ود قبرو تابا فرويني معسكر عواتم على تخلي سيموتي عيت ربدام سوا جنبار نقفام جنبار سميناوي مبرق سحل دحر مسمر صلائي النابلناينا نعلل أبعلالنا زي علل نقر يلن من يعواتم انتاي زخونتيا أفرويني أبيو سيموتي زبل حطوطاتي ملسو زعلالات دحري ناي تمرتعيو قزا مسرحهم أب قدام سنبتيو زكايد عرب شمون تمقابيت بمغنيات معالتي دك أنستيوم حسر زبالة بعال جيرنا أبنواق علو زنبرنا قزيم ودت شعات عمت ودي نقود حبن بابا أبزورحي كالب على اللدو كبل حتو العلوم تمساسالي دقس كليو تصبيو أب مقابيت بعلا اللدو تبل حتو ندحريت مليساتني حتو نقود أب تاريخنا أب نفسو وكف ورحخة انتاي نبرا نابزبل أساقا جيراتني أب إرتراكو اتسب بوتام ريت نبرت جزء كل تاريخيو اتسماي مريت بحر دما تاريخ زتفت ملوم نجزين توسيدنا كابتازنا أست دقيق سب معلتي سمون ورحنا عامتن أب إرترا تاريخ زتفت ملو جزيو دحرم بالي ورح مقابيت كاب تلعلت قل أب ورح مقابيت كاب زتفت أموك إياتات قدلي كفتات جميرا ناب كبح مسحفته يا معدخم تاريخ إرترا كابت انتي كساب ناس زغرتات حمد بنادو نقفام مغيروم كاب نقفان اب نقفام مفتس امتا زبلا مصحفتي قوفي لناني ابو ورح مقابيت بمهلاونا ابو رحت مقابيت بزت سالطو عبيتي فص اميتات كنعلل نقيلا مقابيت شحنت شعاتم إتن سوسان كلتن سورة إرترا بحث مسكرم شحنت شعاتم إتن سوسان حدن كابزت مسرة اللو أبشابعي ورحم مقابيت شحنت شعاتم إتن سوسان كلتن تشعات أبالات سراويت سودان زنبرو إرتراويان نبرتاوي كالت هزب إرترا تتصنبيروم بزي كازياتهم بزحات أب سودان زنبرو سرحتنياتاتون سيعبومم نزمس انبارزي حيالو أبالات بوليس إرترا زنبرو دري عموم أب سراويت حرنت إرترا دما لو تقمز قب جمرم إذو حزز دما سورة إرترا نتي كاب عبيت كتاماتات محدق يلوز نبرة نقطات بوليس أتكعيكا برتات نتأيتن منزعكام نبرت سورة كم سخون تغيرون شمون تمقابيت شحنت شعات ميتن سوسان سلستان قدمي سوسان حدن عمت لكعب معلتي شمون تمقابيت شحنت شعات ميتن سوسان سلستان تقادل حرنت إرترام أبجنقرن أبزكايد ودبيام عسران سلستان فوكس براتن كل تبرين ماريخوم إزمت كعتتات زدما نتي صلائي بتقيتو ببراتو زبل ياتاو يابهلا أزخ خيروني لكعب عمتو أبو ورح مقابيت شحنت شعات ميتن سوسان 4 دمام أبتو قربا تقادلو حرنت إيرترام نمجمريا اوان مسنا إثيوبيا مدوب سراويت مالت طور سراويت وق قتيموم أبزننو حزب لساعتات زتخايد وق 17 جغانو تقادلتي تسويوم نوتهدرات إثيوبيا دما كابناي تقادلت زعبي كسارا قتيموم مقابيت شحنت شعات ميتن سوسان حموشتن
ኣሽሓት ተምሃሮ ኣስመራ ናብ ጎደናታት ብምውፃእ ንኢትዮጵያዊ ጎበጣ ኣብ ልዕሊ ኤርትራ ዝኹንን ሰላማዊ ሰልፊ ካይዶም እዚ ሰላማዊ ሰልፊ ንስርዓት ኢትዮጵያ ስጋኣት ስለ ዝፈጠረሉ ጸጥታ ስርዓት ኢትዮጵያ ኣማኢት ካብቶም ተምሃሮ ኣብ መዳጎን ማእከላት ኣሲሩም መጋቢት 1967 ስርዓት ኢትዮጵያን ሰውራ ኤርትራ ፍጹም ንምድምሳስ ኣብ መጋቢት 1967 ኣብ ልዕሊ ህዝብን ሰውራን ኤርትራ ኣጽናት ስርሒታ በጊሱም ኣብዚ ብኣልማማ ዝተኻየደ ፍጻመ ኣሽሓት ሰላማውያን ሰባት ተቐቲሎም ኣብ ላዕላይ ባርካ ጥራይ 62 ዓድታት ነዲደን ናብ ሓሙኽሽቲ ተቐይረን ኣብ ሃዞሞ ብዙሓት ዓድታት ክቃጸላን ከለዋ 253 ብዘይካ ኤርትራውያን ምዃን ካልእ ገበን ዘይነበሮም ንጹሃት ኤርትራውያን ብኣሰቃቂ ግፍዒ ተቐቲሎም ብተመሳሳሊ ኣብ ሰምሃርን ሰንሒትን ኣማኢት ሰባት ተቐቲሎም ኣብ ቀዳማይ እግሪ ጥራይ ልዕሊ 30,000 ሰላማውያን ሰባት ዓዶም ገዲፎም ንሱዳንን ካልኦት ሃገራትን ተሰዲዶም ንደቅ ደቀይ ታሪኽ ወርሒ መጋቢት ክነግር ዘንቀልክዎ ዕላል እቶም ቆልዑ ሞት ስደትን ምቅጻል ኣባይትን ዝብላ ባህላ ኣይፈተውዎን እታ ዝነኣሰት ሜላሄር ባባ ዘፍርሕ ታሪኽ ኣይትንገረና ኢላትኒ ዘሐጉስ ዛንታ ዘለዋ ወርሒ መጋቢት ሃሰው ክብል ጀሚራ ኣብ መጽሓፍ ታሪኽ ኤርትራ ካብ ጥንቲ ክሳብ መግዛእቲ ኣብ ገጽ 119 ካልኣይ ወገን ህዝባዊ ሓይልታት ዝብል ንኡስ ኣርእስቲ ነቢበ እዛ ርእስቲ ሕመረት ዛንታ ናይዚ ዘለናዮ ሃገር ስለ ዝኾነ ደቅ ደቀይ ይፍተውዋ ይጽልእዋ ጽኒሎም ክሰምዑኒ ትእዛዝ ኣመሓላሊፈ መጋቢት 1970 ድሕሪ ጉባኤ ኣዶብሓም ንዘይ ቁኑዕ ኣመራርሓ ተጋድሎ ሓርነት ኤርትራ ዝተቃወሙ ገለ ተጋደልቲ ንሱዳን ኣትዮም ብነፋሪት የመን በፂሖም ካብ የመን ድማ ብጃልባ ንደንከል ኣትዮም ቀዳማይ ወገን ህዝባዊ ሓይልታት ከቁሙን ከለው መብዛሕትኦም ደቂ ኸበሳ ዝኾኑ ካብ 10 ዘይበዝሑ ተጋደልቲ ካልኣይ ወገን ህዝባዊ ሓይልታት ድማ ኣብ መጋቢት 1970 ካብ ተጋድሎ ሓርነት ኤርትራ ተፈልዮም ኣብ ዓላት ተኣኻኸቡ ኣብ ዓላ ሃድን ተጋድሎ ሓርነት ኤርትራን ወፍሪ ሰራዊት ኢትዮጵያን ስለ ዘሸገሮም ግን ካብ ዘጋጥሞም ዝነበረ ተጻብኦታትን ሃድንን ንምምላጥ ናብ ሰሜናዊ ባሕሪ ሰጊሮም ኣብ ሰሜናዊ ባሕሪ ኣብ ተኽሊ ዝተባህለ ቦታ ድማ ናቶም ኣኼባ ካይዶም ኣብቲ ኣኼባ ብተጋዳላይ ኢሳያስ አፈወርቂ እትምራሕ 5 ዝኣባላታ መሪሕነት ቆይማ እዞም ቆልዑ ንሶም ዝፈልጥዎ ስም ክጥቀስ ምስ ሰምዑ ኣድህቦም ቀይሮም ተምሃሪት 5ይ ክፍሊ ናእሚ ድሓር ደኣ በዓል ባባ ኢሳያስ በየና ቢሎም ናብ ኣስመራ መጽኦም ክትብል ሕቶ ሰው ኣበለት ሕጂ እውን ብዛዕባ ወርሒ መጋቢት ንዛረብ ስለ ዘለና ኣብ ጉዕዞም ምምጻእ ሓርነት ንዝነበራ መጋቢታት ሃሰው ክብለን ጀሚረ ነቲ ታሪኽ ንምሕጻር ንናቕፋ ኣማዕድኹም ቅዱስ ባባ ናቕፋ እዚ ባንን ገዝኣሉ ድዩ ክብል መልሲ ክህብ እናተዳልኹን ከለኹ ናእሚ ኖኖ ናቕፋ እታ ባባ ርእሱ ዝተሃርመላያ ክትብል መለሰት እወ ናቕፋ ባንያ ናቕፋ ትእምርት ጽንዓት ናቕፋ ኣብ ሰውራና ዝበዝሑ ጀጋኑ ዝተቐብሩላ ናቕፋ ባጤራናያ ድሕሪ ምባል ንዝሰፍሐ ዕላል ብዶክተር ተኸስተ ፍቓዱ ንዝተጻሕፈት ጉዕዞ ካብ ናቕፋ ናብ ናቕፋ እትብል መጽሓፍ ገንፂላ ናቕፋ ኣብ ሰሜን ኤርትራ እትርከብ ርእስ ከተማ ኣውራጃ ሳሕል ኮይና ህዝባዊ ሓይልታት ሓራ ንምውፃእ 6 ወርሒ ተዋጊኡ ሰራዊት ኢትዮጵያ ንናቕፋ ንምድሓን ካብ ከረን ዘበገሶ ምሩጽ ሰራዊት ኣብ ሩብዓን ሰባ ብሄሊኮፕተራት ካብ ጃንጥላ ዘራገፎ ሓይሊ ኣብ ናሩ ተሓምሽሹ ናቕፋ ድማ ብ23 መጋቢት 1977 ሓራ ኮነት ምሕራር ከተማ ናቕፋ ኣብ መስርሕ ምሕራር ካልኦት ከተማታትን በር ሓርነት ኣብ ምኽፋትን ደረኺት ኮነት ወርሒ መጋቢት ዝተኸፍተ ማዕጾ ሓርነት ህዝባዊ ሓይልታት ምረሽኡ ቀጺሉ ህዝባዊ ግንባር ኣብ ውሽጢ 5 ኣዋርሕ ዘይመልእ ግዜ
ኣብ ወርሒ ሓምለን ዝዓበያ ከተማታት ኤርትራ ከረን ደቀም ሓረ ሰገነይቲ ድግሳም ደንጎሎ እምባት ካላ ገለኽፋል ወደባዊት ከተማ ምጽዋዕን መድረኽ ብመድረኽ ሓራ ገይሩወን ብወገን ተጋድሎ ሓርነት ኤርትራ ድማ ከተማታት ዓዲ ኾላም መንደፈራ ተሰነይን ኣቑርደትን ሓራ ወጻም ብኣጠቓላሊ ከተማታት ኣስመራ ዓዲ ቀይሕን ባሮንትን ገዲፍካ ዳርጋ 9 ሚእታዊት መሬት ኤርትራ ሓራ ኮይኑ ህዝቢ ኤርትራ ንሓደ ዓመት ንፋስ ሓርነት ኣስተንፊሱ ኣብ ኤርትራ መግዛእት ከብቅዕ ሎምዶ ጽባሕ ኣብ ዝበሃለሉ ዝነበረ ግዜ ግን ኣብ ወርሒ መጋቢት 1978 ምትእትታው ርእሲ ሓያል ሕብረት ሶቪየት ኣጋጢሙ ኣማኢታ ሸሓት መንእሰያት ኢትዮጵያ ኣብ ክፍሊ ተዕሊማት ኣትዮም ኩነታት ተቐያይሩ ደርግ ብገዚፍ ሓገዝ ሕብረት ሶቪየት ተማሊዱ ኣብ ውሽጢ ሓጺር እዋን 300,000 ዘመናዊ ኣጽዋር ዝዓጠቐ ኣብ ጸሊም ኣፍሪቃ ዝሓየለን ዝዓበየን ሰራዊት ሃኒጹ بقصبت كاب مدرخ مكلخال نام مدرخ متقعتي تسجاجرو أباف دقس مرا بسيح زنبره هزبا وسراوي دما ندحريت نقفان نكاروران تملسام علال زت قيايروم قلعو أدهبهم كيروم حفكف كلو جمرو حجون كتعطات نيرني مس عدمي أمن كتصور وزخلو علال ورح مقابيت كرك نيرني نقولتي أب مزلاقن دحريون زنبره حقوص قوصاوي قعزو سجيرة عندنا ننقفا تملسام بزعبا درق قداماي كالاي سالساي نابلنا بزكايدو مورارات ميتم درق اب مود اتاورحي مقابيت شحنت شعتم ايتن سبعن شعتن زجمر رابعي وراري الوز سيومو متقعتي كابزنا اسات بومبا كساب وقوز اعنوتن اقاصلتن بومباتات بسماين مريتن ابوسن بوتاتات نقفا كوبورتاو دبدابا كايدو رابعي ورارون كم تنزح لفا ورارات ورحب زي ملق زي ويكنقتباهيلو ابكعو علال ورح مقابيت نعيون أعميق كم زحسبن زمرامرن غيروني نزترفا مقابيتات هاسس مبالدن ما قتلكم زي قدس كيدان كونتات كبابي كمر معلما زلبي ربي سبب انتقفش وهزاتي وعبيد واتقاسي عن موريتنا كولونيل منغستو هايله مريم كلتا عمت مقررابات نزتغبرلو شادشاي ورار مالت وفري قيح كخب بقربا نممرحن نمقلاين بيت منغستو كاب اديس ابابام نابس مرا قيروم قدمي ناي تبغس تزاز محلافو نتوم ناب طفات حزب ኤርትራ زبغسو زنبر وتهدرات نمتببع اب اسمران ودباويت كتما مصوعن سفيح ناي مفانو دغس تخايدو وق مستود ادما صنبل مدمساس شعبيام ابو دباويت كتما مصوع وهذا بلاناي فانتازيا غبجا كغبرلو مخانو مبصعات اتيو كولونيل منغستو ويلاتشو شعبيا بمبال طرمز ملقدم اب قدم اخيبنياتات كعيو غلفتوتن صلاتن حليتن كمسلو انتاي ترئينا لكم غلغبرو وحجكو وسدكميو ايدكم هابو كبلو تسميعم اب فرق لكاتيت طرزيناي كل ورارات زتبهله سفيح متقعتي بكل مازن حاده تغدالاي ن10 وتهدر تجميرو سراويت إثيوبيا كسب مودة لكاتيت فخرا وسيخو أكاك زرف قام تبلم بتا عود زلمادا ورح مقابيت جن صبقاي فديتون حيل درج أب ورح مقابيت زفك بالجميرو أبز اوان زي درج ناي عقل صبت أب جنبار سميناوي مبرق صحل أعينتنا أنقيرو عقلنا تصبيبو أبرهنا الميسو كتفأنا كمماوي غاز كتكم مديبو يسلطون أنفت نايت وجز تجنزبو كولونيل منغستون أما خرطو سوفيتاويانن جنرالاتن جن أوروماي زبالو الأوان ينيرو ولا قشات شاي ورار أب ورحلة كاتي تنتجمرة ورح مقابيت اسم سرعة درج كم زتسبرة أتم بهايام دحرنا يتيس عن حموشتن معلتات دما كلتشحن شو عتم يتنتقادلتي زتسوقلو أستات حموشتشح زتوقلو شاد شاي ورار بعوت هزباو جنبار تزازيمو سرعة درج 55 شحكاب سراويتو موت قصل نمرخن كوينو لعل 10 شحبب بعينو تطوار 3 نفر توق حانت هليكوبتر 3 تانكتاتن 9 وتهدراويان مكاين دمع عنين علال شمونت مقابيت زنقلو وقعي ناب استمهرو تغيرو كالاي سالساي مشت نابلنا قتلنا زوم قلعو ددحر زكايد زنبرو 10 تانكتات 10 مدافع تاريخو كبهالن كلو عاش تقادلت النابليوم زتقعو كنداي كم زتسوؤن زسنكلون انتاي كفيلكا انتاي كم تركب جن بزو حياس تبهلولون
ካብ ሕጂ ንድሓር እምበር ኣብ ዕላልና ኣብ ተጋድልቲ መስዋእቲ ምምራኽን መውጋእትን ከም ዘሎ ከግህደሎም እየ عصرت تشعت مجابيت شحن تشعت مئتن ثمانين أربعة هزباو جنبار أب عسران كلتن لكاتي شحن تشعت مئتن ثمانين أربعة نسراوي توك أو إز نمدمساس متقعت تنيو إذا سرحت زي أجن جل عسرتاتن زي موه هادن وجن سلز نبرام عوتي أي نبرتن تراي زي كونت جناي متقعتها نيرام أبتعلت مئتن سبعة حدن تجادلتي كسو انكلو وجات زركبوهم تسعة تجادلت تماريخهم بزا فشلت متقعتي زي كسنو حلفتن تجادلتن هزباو جنبار بهصوص سفيح جمجاما كايدو أبت جمجاماوي أخيبا جل خفتم تجادلتي سواءتنا بمنفس بصوتنا أب مرسا تغلاي يحنبسلو يمزبلزلو كبلو ريتو أمهابو هزباو جنبار ورحياب زي ملق زيد ما قدلتاتو أريمو زقود لمليو عسرت تشعت مجابيت شحن تشعت مئتن ثمانين أربعة أبلعلوك أو إز دباسيتن نتبا مقيرون سرحتا كايدم أبز عوت متقعتي هزباو جنبار لعل شدوش تشحوت تهدرات صلائي موتات قصولات مرخات غيرو عصرت حموشت تانكتات شوعات تدروعات شدوشت صر تانكيم عسرار الشاشات 8 وتهدراويان مكاين عصرت تتشحات دقاتن فوكستن برتات ماريخون أعنيون أزازيوك أو إزي ميجر جنرال حسين أحمد دمام جباري تمثيلو أب جمل توتيحو أفعبت أتيو الناس سيت نعلالنا تكاتتل زنبرت بعلت بيتي ويزورو سارا أمونغو علالنا أتيا ناروك أب مقابي دو يكونن نيرو رسي خايو ديخا اكتبل مزخا خرزبلتو حساب أقربت أب مونغو كاون نادون زنبرا مقابيتات كفتشن فتنكو انتو خنا اتنا وارح بكلتي وحايلتات نمدلاو نابكال عبيت وقاءت مبر عبيت سرحيتات زتفت أملنا ينبران دحري 4 عامت هزباو جنبار بتي أبتسنين وكاون زترغب أصوار تحجيزو قبل علتي نستات 10 عامتات أب جنبار نقف عريدو زنبرم نادو إز درماس متقعتي كوسدان قدم 10 شوعة مجابيت شحن 980 شمونتن دما نتلع 10 شمونت شح عمسب 54 تانكتات 10 شدشت مدافع 230 ملم 10 غلته بي ام 21 ونج افروكيتات 55 شحر الشاشاتن 10 تتشحت دققتن فوكستن برتاتن زنبرو اب ኤርትራ زعبه سراويت نادو از نمدمساس تبقسم اب مبقاس حد كاب اززتي هزباو كفلات سراويتات هزباو جنبار تغادلاي غرز جهر عند مريم وچو نتن استات 10 عامت كنحلو زصنحنا نادو ازي نمدمساس كنبقس لزخنا اب مقبر نادو ازي حنت امني كندربينا بلم هزباو سراويت 19 مجابيت دحري 48 ساعات نتسرعت إثيوبيا زنيتلو جزيف سراويت درج أقابيصو كتما أفعبت حرا جبرا زين ملا سرعت إثيوبيا زنق أنا قصر رحيت قبل معكنات زيناتات عالم عبي تقبل نترخيبو شعونة وج بعينو زتعذب إنجليزاوي صحفن تمرامرن تاريخ باسيل دافيدسون دحروج دنبنفو بحد حرنتاوي من قصقاس زتفتصم زعبي سرحيت كبل سيموام شعو أبوج 10 تلخيتو موص إنو عنيني كبل زتعذب أزازي كلاي أبيتاوي سراويت ميجر جنرال وبتو صقاي نتن أب قصر هزباو جنبار زودقا لعلي 7 تانكتاتن مكاينن نبايلوتات حيل أيرو بنفاريت دبديبوم كعنوان أزيزو نتت إزاز تقبل بايلوت أي منغست سودك مالت أي منغستي كود انكالو كبل تسميعو أبزن عالم زجرم متقعتين مجمرة وان 3 سوفيتاويان مكوننات أماخر تكوينات تماريخهم بعوتا بحقوتاتو من عباياتو من زتحبنو قلعو وفيلوماس تنفيسهم حانت خابتهم قلعو ناردوس دحريخة تقادلتي أعرفهم دو كتب الحتتات دحرس الريحيت مدمساس الزنادو بايتو إثيوبياناي وان حدقا أواجاو تيو مرح سرعات درق كولونيل منغستو هايلا ماريام دما نا إثيوبيا هلاوة أب حدقا وديقلهم نحنا دو نطفا نصوم يطفو بمبال كل إثيوبياوي كخطت تأزازا محلاليفو
بدحرዚ እታ ንደርግ ትሕግዝ ዝነበረት ሰለስተ መኮንናታ ዝተማረኽዋ ሶቪየት ሕብረት ስርዓት ደርግ ከም ዘይዕወት ኣረጋጊጻ ኩናት ኤርትራ ኣብ ማዕከናት ዜና ዓለም ዓበ ኣቐልቦ ረኺቡ ናጽነት ኤርትራ ርጉጽ ምዃኑ ተረጋጊጹ ድሕሪ ምድምሳስ እዝናዶው እታ ፈትሊ ስለ ዘይተበትከት ስርዓት ደርግ ንላዘብ ክብል ጀሚሩ ደገፍቱን ንሳቶም ከም ዝተሰዓሩ ግዲ ወሲዶሞ ዘይስንኻ ሕጻ ቆርጥመሉ ከም ዝበሃል ሓገዛት እናደርዑ ኣጆኻ ካብ ምባል ዓዲ ይወዓሉን ተማሃራይ ሳልሳይ ክፍሊ ያዕቆብ ባባዙግ ኣይውዳእን ድዩ በላን ናሚ ገና 1988 ኢና ኮ ዘለና ቀጽል ወደይ ክትብል ናብ ትዕላል መለሰትና ስርዓት ደርግ ኣብ መጋቢት 1988 ኣብ ኣፍ ዓበት ሕቁቅ እኳ እንተተጎዘዘም ከም ክሳዱ ብኸራ ዝተበትከ ብዕራይ በ4 መሓውሩ ፈርገጥቀጥ ምባላይ ገደፈን ህዝባዊ ግንባር ንቃልሱ መደምደምታን ምግባር ኣብ ፍርቂ ለካቲት 1990 ብስም ስርሒት ፈንቅል ንወደባዊት ከተማ ምጽዋዕ ሓራ ገይርዋ ህዝቢ ከተማ ምጽዋዕ ድማ ንመጀመርያ እዋን ኣህጉራዊ መዓልቲ ደቂ ኣንስትዮ 8 መጋቢት ኣብ ሓራ ከተማ ውብዒሉ ድሕሪ ስርሒት ፈንቅል ስርዓት ደርግ ጎረረና ተዓጽናባ ክሳድና ተቆረጽና ርዱእና ምባላይ ገደፈን ካብ መጀመርያ መጋቢት 1990 ድማ ኣብ ግንባር ጊንዳዕ ሰፊሕን ነዊሕን ዕርድታት መስሪቱ ዘመቻ ምጽዋዕ ዘመቻ ደመላሽ ዘመቻ ገስጥ ዘመቻ በጥስ እናበለ ንልዕሊ 1 ዓመት ሓያል ምርብራብ አካይዱ ዝፈደዮ ግን ኣይነበረን ካብዞም 4 ወፍርታት እቲ ምጽዋዕ ክንምለሳ ቀሪብና ኢና أرى عود كتسمعوا كبورتاتن بانديراتاتن قربوا زتبهللو مو بحيال صفعيت حزباو سراويت زمخنه قست زتسمي زحيل متقعتي اب موداتا مغابيتيو تخايدو اب كال مداي حزباو جنبار اب مغابيت 1991 بحيل بحري حزباو سراويتن اهادوتاتن كوماندو زتوها هذا حيلي اب لعل دنكلن جماجم بحرن عسكيرو زنبره سراويت اثيوبيا برقاوي متقعت فنيو اب افدغا عسبصيحو دحر زي سرعة درج نخلت عمت ناي قبصت فتنتات كون تجبرم دحري 3 عمت 24 جنبوت 1991 مجزأة إثيوبيا كاب إيرترا تتصريجو بزي كازي بوفر سجرب ناب مأكل إثيوبيا أتيوم زنبرو ناي كبيد بريتن كوماندون تجادل تزباو جنبر نتبوي يانا زعبل زنبرة ناي هو دق سراويت مريحهم بيت منغستي أديس أبابا مالت 4 كيلو أتيوم تتصان قدوس شعدا انتايلكم قبل حتتم دحر فورتو بانديرا إري تسقيلاتو عللي لاسمرا مرهو وليدام يكالو كل زكالو تباهيلو ازي مسنا يلوم عنتي مدامنا بخال مدبس كان راخب سناي كله